من حوالي اسبوعين كده كنت بحاول ادور على مكان افطر فيه، بس ما كنتش عايز افطر فطار تقليدي فول وطعميه، بالرغم من ان انا بحبهم جدا. بس المره دي كنت عايز اجرب حاجه مختلفه. بصراحه ما كنتش عارف اي مطعم بيعمل نوع مختلف من الفطار، فحاولت ادور على جوجل. لقيت مطاعم كتير عارضه الفطار بتاعها، وكمان عارضه تقييمات للعملاء اللي اكلوا عندهم. وحسيت ان دي حاجه مفيده جدا، وان بحيث ان تقدر تعرض صور شغلك وتقييمات العملاء بتوعك، وكمان تظهر على جوجل سيرش وجوجل ماب. لما دورت على الموضوع عرفت انه بيتعمل من جوجل بيزنس. كمان لقيت ان الموضوع سهل جدا، ممكن اي حد يعمله. ببساطة هتدخل على قائمة جوجل من اللابتوب بتاعك وتختار جوجل بيزنس. هتعمل اكونت جديد، تكتب اسم البيزنس بتاعك او اسم شركتك، تحط اللوجو بتاع شركتك وتملى البيانات الاساسية زي المنتجات او الخدمات اللي انت بتبيعها، كمان مواعيد العمل والكلمات المفتاحية اللي الناس بتستخدمها وهي بتدور على منتجاتك وخدماتك. وبكده هتظهر لأي حد ممكن يعمل سيرش بالكلمات دي على جوجل قريب منك. لو دي أول مرة ليك هنا، أنا أحمد بتكلم عن الاستراتيجيات التسويقية اللي بستخدمها سواء ليا أو للعملاء بتوعي. ولو عندك أي استفسار عن التسويق أو محتاج مساعدة ابعتلي، وعلى طول هساعدك بإذن الله. ربنا يوفقنا جميعا.